النهارده هاخدكم في رحلة عبر الزمن والمكان لنستكشف واحد من أكتر الأماكن غموضا ورعبا في العالم، مثلث برمودا، المنطقة اللي أثارت حيرة الناس وحكاياتهم على مر العصور. وكمان هنتعرف على الأساطير اللي بتقول إن عرش إبليس موجود هناك. يلا بقى كده جهزوا حاجة حلوة تشربوها وركبوا الهاند فري أو الإيربودز ويلا بينا نبدأ. مثلث برمودا هو منطقة جغرافية بتقع في المحيط الأطلسي، بيشمل جزء من البحر بين ميامي في فلوريدا وسان خوان في بورتريكو. والمثلث ده عزيزي المشاهد اتسمى بالشكل ده علشان شكله الجغرافي اللي بيشبه المثلث. كمان المنطقة دي مشهورة جدا بحوادث الاختفاء الغامضة اللي كانت بتحصل هناك، زي الاختفاء اللي بيحصل للطيارات والسفن اللي بتمر من هناك، واللي بيخليها لغز كبير محدش لاقي له تفسير لحد النهارده. حكايات مثلث برمودا بدأت تظهر في القرن العشرين، لكن المنطقة كانت معروفة من زمان إن هي منطقة خطيرة. أول حادثة معروفة كانت اختفاء السفينة اليو اس اس سايكلوبوس، سفينة أمريكية من طراز بوريوتيوس، اللي اختفت في مارس سنة 1918 بدون أي أثر، واللي اختفى معاها كمان من 306 إلى 309 من أفراد الطاقم والركاب. تعتبر الحادثة دي أكبر حادثة خسارة للأرواح في تاريخ البحرية الأمريكية، وده من غير ما تكون في معركة مباشرة. السفينة دي كانت جزء من القوى المساعدة البحرية، وكانت كمان بتستخدم لنقل الفحم والإمدادات لتزويد السفن بالوقود. ومن بعد الحادثة دي حصلت حوادث تانية كتير، زي اختفاء الرحلة الجوية رقم 19 اللي كانت سنة 1945. من ساعتها عزيزي المشاهد والناس بتتكلم عن اللغز ده والحاجات الكتير اللي بتحصل فيه. كمان في كتير من الأساطير والفرضيات اللي حاولت تفسر اللي بيحصل في مثلث برمودا، من ضمنها نظرية بتقول إن في هناك قوة مغناطيسية غريبة في المنطقة دي بتأثر على البوصلة والأجهزة الإلكترونية. في كمان نظرية تانية بتقول إن في غازات تحت البحر بتسبب فقاعات ضخمة هي اللي بتغرق السفن. لكن واحدة من أشهر الأساطير اللي هناك واللي اتحكت في المنطقة دي هي إن عرش إبليس موجود هناك في مثلث برمودا. بتقول الأسطورة إن إبليس اتخذ من المنطقة دي مقر أساسي ليه، وبيستخدم قوته الشريرة دي في الأحداث الغريبة والاختفاءات اللي بتحصل هناك. تعتبر الأسطورة دي واحدة من الأساطير اللي بيتكلم عنها الثقافات الشعبية في المكان، اللي بتعزز من غموض ورهبة المكان. كمان العلماء حاولوا ان هم يدرسوا مثلث برمودا، وده اللي خلاهم يفهموا الاسباب الحقيقيه للحوادث الغريبه اللي بتحصل هناك. والدراسات الجيولوجيه اظهرت ان المنطقه دي مليانه بالفوالق التكتونيه اللي ممكن تسبب زلازل تحت البحر، وده اللي بيؤدي لاختفاء السفن. كمان في نظريه بتقول ان الاعاصير والعواصف الشديده في المحيط الاطلسي بتكون سبب رئيسي في الحوادث اللي بتحصل دي. لكن رغم الدراسات العلميه دي إلا إن في بعض الحوادث مش لاقيين لها تفسير واضح لحد دلوقتي. من الأحداث التاريخية المرتبطة بمثلث برمودا اللي بتزود من غموضه إن في سنة 1945 اختفت 5 طائرات حربية أمريكية، والرحلة رقم 19 اللي كلمتك عنها عزيزي المشاهد في أول الفيديو بتقول إن الطائرات دي كانت في تدريب روتيني، لكن فجأة اختفوا من الرادار بدون أي أثر. وبعدها بسنين اختفت طائرات وسفن بنفس الطريقة الغامضة. دلوقتي بعد ما قلت لكم على الأحداث دي أكيد في سؤال عايز يسأله كتير منكم، وهو إزاي ممكن نفسر الحوادث الغامضة دي؟ بصراحة كده عزيزي المشاهد الإجابة على السؤال ده مش بسيطة خالص، لكنها بتجمع بين العوامل الطبيعية والنظريات الغير مثبتة، زي عوامل العواصف الشديدة والأعاصير والتغيرات المغناطيسية اللي بتحصل هناك. ممكن جدا إنها تكون جزء من التفسير، لكن لحد دلوقتي مفيش تفسير واحد قدر إن هو يفسر كل الحوادث الغريبة اللي بتحصل دي بشكل كامل. عزيزي المشاهد، الأساطير اللي حكينا من شوية عليها زي الأساطير اللي بتدور حول مثلث برمودا وعرش إبليس أثرت على الناس بشكل كبير. يعني مثلا في ناس كتير جدا بيخافوا يروحوا المنطقة دي بسبب القصص المخيفة اللي سمعوها، وفي ناس تانية بيحبوا يروحوا يستكشفوا المكان بنفسهم عشان طبعا يشوفوا هل الحكايات دي حقيقية ولا لأ.
كمان في قصص واقعية كتير عن حوادث غامضة حصلت في مثلث برمودا، زي قصة السفينة ماري سيلست اللي اتلقت سنة 1872 وهي بتعوم من غير طاقم، ومحدش لحد وقتنا هذا عرف اللي حصل للطاقم بالظبط. عندك كمان قصة طائرة النقل المشهورة الدي سي 3 اللي اختفت سنة 1948 وهي في طريقها من بورتوريكو لميامي، وبرضه عزيزي المشاهد ما لقيولهاش أي أثر لحد دلوقتي. من الحقائق المثيرة اللي لازم نعرفها عن مثلث برمودا إن المنطقة دي مش بس مشهورة بحوادث الاختفاء، لكنها واحدة من أكتر المناطق مرورا بالسفن والطائرات في العالم. يعني مثلا مش كل رحلة بتعدي من هناك لازم يحصل لها مشكلة. وفي النهاية عايز أقول إن مثلث برمودا أو المكان ده هيفضل مثير للجدل والغموض. أتمنى تكونوا استمتعتوا معايا واكتشفتوا جزء من أسرار المكان المهيب ده. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وشير واشتراك في القناة، ودايما خليكم متحمسين للاكتشاف والمغامرة. الله غالب. سلام.